بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقطع كذا خارج الحسبة، خارج المعتاد. طبعا أعلنا في آخر جمعة كنا متواجدين فيها في بحر أنه كانت آخر جمعة بالنسبة للتوقف لأيام الحج، ونعود إن شاء الله بعد العيد. الشباب شاروا علينا في منطقة هنا على طريق الساحل بعد مدينة الليث، اسمها الوسقة. طعوس كذا جميلة، يعني امتدحوها الناس. والله حتى الآن أنا ما شفت شيء. رخص الصوت شوي. ما شفت شيء للآن، لأنهم يقولون تقريبا هي على يمين الخط الآن. طعوس كذا على الشاطئ على البحر. والله أنا يوم سمعت إن طعوس على الشاطئ على البحر تشجعت إني أروح، إنه ما عندنا مشكلة طالما اليوم ما عندنا أي فعاليات في بحر أو شيء زي كذا. قلنا خلينا نروح نشوف نكتشف المنطقة هذه، إن شاء الله بإذن الله تعجبنا وتعجبكم وتعجب. التصوير هذا حيكون خاص للمتابعين اللي من خلف الشاشة، طبعا اللي غير متواجدين في بحرها، غير متواجدين في مدينة جدة، يعني اللي مش الجمهور اللي يكون حاضر معانا، الجمهور اللي هو خلف الشاشة من مدن. ما شاء الله تبارك الله. الآن حنفرق يمين. طبعا انضم لنا رخص الصوت شوي. انضم لنا متابعين كثير ما شاء الله تبارك الله من منطقة الليث. يا هلا والله وسهلا فيهم. مجموعة طيبة من اللي متقدمين الآن، النياسين هذه، وفيها شباب الآن بيلحقونا. طبعا معنا دليل المنطقة هذه، ما ندخل إلا بدليله، ولا كيف الحال؟ والله الصبخة تاخذك بالحضن. الصبخة ذي عاد ما فيها لعب، لا فيها دفلك ولا فيها حرافة ولا فيها شيء. قعد مكانك، يعني تجلس مكانك ولا تحاول بأي حال تبتلينا. وما شاء الله تبارك الله ينضم لنا فريق وأخوان وأحباب من مدينة الليث. شافوا السنابات اللي احنا صورناها على الخط، اعترضوا الخط ولا يرافقون فريق رواد بحرة. هذا جزء بسيط من فريق رواد بحرة اللي قدر اليوم يطلعون معنا. المنطقة اللي نتكلم عليها هنا تقريبا خلف الطعوس هذه. الشمس طبعا ضاربة شوية كذا، معليش. المنطقة اللي تشوفونها هذه اللي قدام بتلمع كذا، هذه من أخطر الصبخات موجودة. إذا طب فيها واحد في الليل الله يعينه ويساعده، ما له إلا يجيب له فريق ولا يجيب له منقذين ووايرات ودنيا. يعني الله لا يكتبها على حد. نتواصل شوي شوي معكم بكل الأحداث. وما شاء الله تبارك الله المنطقة حتى الآن توحي بإيش بالجمال. هذه طعوس، يعني حنطلعها وندخل بين الشجر هذا اللي تشوفونه، هذا لحظات بالله. الأشجار هذا اللي تشوفونه هندخل من بينها. يقولون في بحر، في واحد راح كذا على طول، صح؟ ايه الظاهر. ما شاء الله تبارك الله، شيء إبداع. يقول لك استعد رباطات. ارفع لي الصوت بس حاط هذا. ولا عليكم منهم، اللي يطيح نبغى نسوي عليه حفلة، خله يطيح. شوفوا يا جماعة الخير، رخص الصوت. المنطقة هذه اللي على اليمين أخطر صباخة موجودة. تدخل فيها، امشي يا سلطان لا توقف الخط كذا. تدخل فيها في الليل بالغلط الله يعينك ويساعدك. نصيحة، ما عاد إذا شفت الموتر طاح ارفع رجلك وانزل، نسم كفراتك، طيحها مرة. هذا بالنسبة لك إذا كنت لحالك وطحت فيها. اوقف، لا تعافر، لا تدعس، لا تسوي فيها يعني تثق انه الموتر يطلع. ما حيطلع في الصبخة هذه مساكة، يتمسك الموتر مسك. اول شيء تنزل قبل تحفر الكفرات وتندفن البلوف. انزل يا طول العمر ونسم كفراتك، طيحها مرة وارجع في نفس خطك، لا تكمل، وان شاء الله باذن الله ربك يطلعك منها. ما حصل معاك شيء معناته اعرف انك انت دخلت ودعست زيادة عن اللزوم. حفرت الكفرات ودخلت جوا. يعينك الله، دور خوياك يجونك. بس كويس ان المنطقة هنا فيها 4G. يعني في انترنت، تتصل وترسل صورة والحقوني يا شباب وافزعوا لي وكيف الحال. ولا يهمك يا شنب، دلع نفسك.
ما شاء الله تبارك الله. ما فيه الا طاس يشيلك، طاس يشيلك وطاس يحطك. عقوم كذا، شيء طالع شيء نازل شيء. بصراحة الوصف اتركه لكم، ما عليكم من وصفي انا. ابداع والله ابداع المنطقة دي حتى الان، والله جميلة جدا. ممكن يصير فيها اشياء حلوة. وقفوا العيال. ليش وقفت يا ولد؟ هذا المنطقة في اليمين. شوف البحر. ما شاء الله تبارك الله. هذاك البحر زي ما تشوفون يا جماعة الخير. نروح عنده نقرب شوي كذا ان شاء الله. هنا في حفلات تصير في حفلات وعلوم ما يبغى لها اي كلام. الطعوس اللي انت تشوفونها ذي دلع. تعال نلعب، انا اوريك اللعبه الحين. لا انا ابغى هذاك يا لو هذاك. ايه روح يسار. روح اطلع لنا من هناك من الظهر ذاك وروح واجه. طيب وين ابو فيصل؟ انزل من بينهم هذولي. في طاس مجنون هنا نبغاه، بس في حفر يا جماعة الخير. فناجين، مين فناجين هذه؟ مطابخ دي. يعني اطلع قدام كذا، بس ما ادري في قصة ولا ايش فيه. يطلعوا العيال يمين. يا عيال وش هذا؟ ومع اول متسابق ما شاء الله تبارك الله اللي دائما عنده حركه مشهور فيها. وش هي؟ طلع وجهك. روح يا شنب. استريح مكانك من خشمه، ما ابغى ورا. بس اعطيك محاولة أخيرة. جاية اصبر. بس احد يقرب. والله وحش يا ولد، والله وحش يا ولد. خوفناه. دقيقة، منو يا منظم انت؟ اسمع، خشم الطعس ما فيها رجعة. واسمع اذا يبغى اسمع، مو خطه، يفتح خط جديد. اسمع انت شفت الكفرين حقه؟ حطه في النص انت، افتح خط جديد بين كفرين. بس روح قدام. ما شاء الله تبارك. خط جديد. بس وقف. ارجع. بس اوقف. وراك تمرجحه كذا ما ينفع. هنا حط رجلك يا شنب. طبعا هذاك هناك واقفين الشنب ذا طلع فوق ما شاء الله تبارك الله. خليه ينزل كفراته، مليانه كفراته هو. كم الهواء يا شنب؟ 10 يبغالها تنزل شوي. روح يا شنب، والله انك كفو. روح يا ضاعش، روح. كفو. لا يرجع. ما شاء الله تبارك الله. خط جديد، مو كفراته، خط جديد. تعال انت اللي نصك لون ووجهك لون ما ادري ايش مسوي في عمره ذا. ها بيدعسني.
خاف من السافي ولا جانا سافي الخط كله. لا قدامه شويه، قدامه شويه، خلص صدام لين يعتدل الموتر. يا سلام عليك، روح. الله اكبر ان شاء الله تبارك الله. كفر الظاهر ان عنده مليان شوي. وين راح ذا الاصفر ذا؟ طاح بكفى. واحدة الثالثة تيجي ولا ايش؟ كفو. لا في اشياء، في بلاوي بودي لهم اياها. صبركم هذا ما عاد في مزح الحين، شهادات يا حبيبي. يعينك الله يا شرف، ما شاء الله تبارك الله. تعال يا لون ولون. ايش هذا فيري؟ ايش تبغى تسوي؟ خط جديد؟ انزل حط خشمك في خشم ذا. اي لين يعتدل وجهه. اطلع. طب وصل. استنى بتدفني اللي هي سلار بدنت انا ناقصك انا. لحظة. روح عشان والله العظيم وحش يا ولد، والله وحش حاطط صابون في الارض. انا عارف تزحلق على فوق. تعال يا شنب، قدم لين نقول لك بس. لا انا الشريف ينزل لسه وين محمد؟ ما يحك صدام؟ لا حكه بسيطه هذه. قدم تعال. لا ما ترجع من ورا. اوقف ويت، ارجع ورا بس. وقف يلا، حط رجلك قدام. يا وحش خلاص هدوها. وما شاء الله تبارك الله الفورشنة. بس وقف يا حسان يلا. روح. طبعا في سيارة اخذت مكان اقوى من السيارة اللي قبلها، شايفين؟ فلو راجعنا الفيديو حنحصل اللي طلعوا عشان احنا حاطين علامات لهم ان شاء الله تبارك الله. ما حاطين علامات لهم. وهناك شو اسمه ذا اخونا عبد العزيز قاعد يحاول في وحده جامده هناك والله. روح يا واحد ما شاء الله. تعال يا شنب. ما شاء الله تبارك الله. هذول اخواننا من الليث. دقيقة يا شنب دقيقة. يلا روح. روح يا وحش، الله يعطيك خير ويكفيك شر. تعال يا رام. لواء. مع نفسك. جيب عشاء. يلا روح. ثقيل ولا خفيف؟ حط ثقيل واثنين اطلع. ايه انا ابغى الشمس تهدى شوي كذا عشان ضاربه الشاشه هي. لو ارجع ورا شوي. ارجع. يلا روح من عندك بسم الله. زي ما انت هديتها الان، روح.
طبعا السيارات اللي طلعت قصيرة يا جماعة الخير، ما في مسافة بين الكفر الأمامي والخلفي، فهذا طويل ما شاء الله، فتأذيه هذه الأشياء، لكن يروح 2 3 إن شاء الله تبارك الله. وحش، روح يا ولد، وحش وحش. يلا طلع مكان أبوه طلع. إن شاء الله تبارك الله. تعال يا عبد العزيز، تعال هنا. ولا حركت ساكن في الطعس، شوف اللي فوق يدوب، هذا آخر كفراتك. ما شاء الله تبارك الله. والله قوي يا عبد العزيز، وقوي. يلا السلام عليكم ورحمة الله. مساكم الله بالخير، هلا والله وسهلا. قوي. السلام عليكم. هذا البحر يا جماعة الخير، شايفينه؟ طعوس وبحر، كلام كبير يا ابو فيصل، كلام كبير. ويجي الواد طبعا، شو الارض هنا يطلع ما هذا، ولا هناك الدنيا بصراحة معفوس. لا على مالك، انزل، لا تطلع سيف كذا. طلع غلط هذه. وحش يا سلطان. روح يا شرف. وحش يا ولد، وحش. ها؟ ايه يضرب الوجه. ليش كذا؟ العزم راح يا شنب. والله ما قصرت يا باتر، والله ما قصرت. روح يا سلطان. وحش يا ولد. تعال هنا، تعال. تطيح واحدة بالعفر دي. لا يروح كذا، حاول ما يزوغ منك. طبعا يا جماعة الخير، اللي قاعد يحرثها الآن ترى هو يسهلها للي بعده. هو بيطلع، اللي بعده بيجي بيلقاها يعني خلاص ما عاد يتعب فيها. روح يا شنب، روح يا ويلاه. خله بيعطيك اياها جاهزة. تعال يلا، تعال انت. لولين اليوم مسوي لي؟ خاف من السافي ما جاء. اخلص بس، اخلص. تعال
غير اللون يا ولد. انت مفروض تحط مو البخاخ ذا، تدهن السيارة ذي فيري كلها. روح. مكان جميل، مكان رائع والله يا جماعة. ترى الباتر طلع اكثر منك. يا جماعة والله ممطور، هذا لو مش ممطور ما يقدروا يسوون فيه ولا شيء. الآن شارب موية طعس، والهواء يعني أنا أعتقد في الليل بيكون بارد، يعني الهواء هواء عليل، ايش يسمونه، نسمة حلوة. يلا يا والله الدبل عنده في الدرج يا عيال. شوي ما ادري شو والله، شوفوا يعشق راح جوا هناك بركب الدبل في الدرج. يا احمد خذ عزم، خذ عزم ورا. لا لما يجي في النص هنا ترى خلاص يشرق. كذا والله لو ما تلعب يمين يسار يجي معاك. يا ولد يا ولد يا ولد كفو. هو مو منك. والله وحش. شوف كل واحد يسهلها للي بعده، يعني هذا يهد فيها، هد فيها الباترول هذاك لين تعب، قشرها له. ما بقول له تعشق ثالث خير، من هناك ارجع من ورا. اسمع اخر مرة عدل السيارة صح. تعال يا سلطان. سلطان اعتقد يجيبها من اول مرة، لان خلاص صعب ترجع. يو مو رفعت اللفة يمين يسار يا هذه تاخذ عليك العزم. انزل زي ما انت ستريت، لا تروح يمين يسار، زي ما انت يا هادي. ولد يا ولد يلف دركسون وحال يا من الناس ما يطلع. شوف الجيب الريبكون يجي من هناك ما عنده مشكلة. الله اكبر ما شاء الله تبارك الله. يلا على هون. ليه فاتح خط جديد؟ لا ما هو بطل، تنقلب علينا. وحش يا شنب ما شاء الله. نبغى نقرب من عند البحر يا ولد. ها؟ خلاص يا حبيبي، خلاص يا حبيبي، عبي 95. هاي والصبخة؟ ايه هذيك وراها. روح يا باتر، خطك يا باتر، روح من عندي اقول لك. ولا والله ما قصرت، والله انك شنب يا ولد، بذمتي انك شنب والله يا جماعه. تخشوا شلون وفروها تحفيل، يعني لو ما هي ممطوره ولا موتر من هالمواتر ذي يقدر يتكلم مع هالطعس ذا. هذا مبني بعامل الرياح. ليه يزحف كذا؟ ترى يروح عزمه. ليش تاخذها بلفه؟ شفت الجيب جابها من تحت، ارجع
بس اسمع، لا منك مني، اسمع كلام، ارجع زي ما انت، لا تلف اليمين ولا يسار لين تحت وخذ العزم، ترى اللفه اكلت العزم عليك. ما فرق، انت بس اخذت يمين يسار، ارجع زي ما انت، لا تروح لا يمين ولا يسار، سوي خط تطلع معاه. يا جماعة في مقاطع من الجمعة اللي راحت ما اشتغلت زيد على ذا بعد، يا على عيد الفطر ان شاء الله. اي خلك مايل زي ما انت، بس لا شوف لف دركسون، ما يسمعوا الكلام، ما يسمعوا الكلام، ارجع زي ما انت مستقيم، لا يمين ولا يسار، الارض تميل بك يمين يسار سيبها. شوف الان هو راح لف يمين ورجع يسار الحين، اذا طلع الموتر كذا بيزاوغ فيه. روح يا وحش. نزله على مالك، استنى يطلع معك بالرابع، لا ينزل، لا ليه، كمل يا هذا، عيب يا هذا، اقول لك طقمه. احمد طار فوق الدبل. ليه وين ضرب فرامل ذا؟ قال له كلمة على الجهاز، صدام حيطير حقه. حيضرب الصدام، ما يمشي. معليش، مو كل سيارة تقدر تطلع يا جماعة الخير، يعني احنا ما نبغى ضرر للسيارات. صدام يضرب عندك والله يطير، هذا بلاستيك يبغى لمسة بس. يا ابو محمد، يلا قدام بالله هناك بسرعة قبل لا يظلم الجو. حلو. اي ذاك ممتاز. ماشي، يلا توكلنا. ايوه اللي هناك مره. يلا يا شباب، يلا يا شباب، غيرنا المكان.